مرحبا. وصفتنا لليوم هي كيك القهوة أو النسكافيه من دون ولا بيضة. كيك بحجم عائلي وبمكونات اقتصادية. إن شاء الله تعجبكم الوصفة. تابعوا معي جميع الخطوات للآخر لتشوفوا كيف عملت هالكيك بصوص رائعة وكريمة ولا أطيب. شكرا لتفاعلكن الدايم. إذا كنتوا جداد كبسوا زر الاشتراك بأسفل الفيديو وما تنسوا اللايك. يلا نبلش. أول خطوة رح حضر المكونات الجافة. نحن بحاجة ل3 كبايات طحين، نص كوب من الكاكاو، كبايتين سكر، ملعقتين صغار من كربونات الصودا، وربع معلقة صغيرة من الملح. منحرك المكونات كلها مع بعض ومنتأكد انه بطل عنا اي تكتلات. من بعدها رح منحضر المكونات السائلة. بدنا كبايتين من المي الفاترة، مي فاترة مش سخنة. لا، ملعقتين كبار من النسكافيه، ملعقتين كبار من الخل الأبيض، ظرف فانيلا. بزيد عليهم نص كباية من الزيت النباتي أو زيت الزيتون مثل ما بتحبوا. منحركن حتى يصير عنا خليط متجانس. بحب ذكركن انه كل المكونات مكتوبة بصندوق الوصف تحت الفيديو. هيدا الكيك سهل كتير، رح اعمله من دون خلاط. بعمل حفرة بوسط المكونات الجافة، بحط فوقهم المكونات السائلة وبحركن شوي لحد ما يصير عندي خليط متجانس. هلأ بزيد نص كباية من المي الساخنة وبحركن أحصل على قوام رخو. بحط الخليط بصينية الخبز وبدخلها على الفرن اللي لازم يكون محمى مسبقا ل 15 دقيقة على الأقل. بخبز الكيك على حرارة 180 درجة لمدة 25 ل 30 دقيقة. الخطوة الثانية اللي بدنا نعملها هلأ هي تحضير الكريمة. نحن بحاجة ل9 ملاعق كبيرة من الحليب البودرة، 6 ملاعق كبيرة من السكر، 4 ملاعق كبيرة نشا، بزيد عليهم ملعقتين كبار من الطحين، وظرف كابوتشينو أو نسكافيه مثل ما بتحب. بخلطهم مع بعض وبزيد عليهم 3 كبايات من المي. بدوب كل المكونات على البارد، برجع بغليهم على نار متوسطة لحتى يشتد معي المزيج.
بنقلن على جاط ازاز وبغلفن بالنايلون وبحطن بالبراد لحتى يبردوا منيح. من بعد 30 دقيقة صار الكيك جاهز. دايما بتأكد بواسطة عود خشب، إذا كان نضيف معناتها الكيك جاهز فيه يشيله من الفرن. هو والكيك سخن بحضر الصوص اللي هي عبارة عن كباية من الحليب السخن، بزيد عليهم نص كباية من الحليب المحلى المكثف، بحركن مع بعض ليدوب الحليب المكثف وبرجع بزيدن فوق الكيك. من بعد ما برد المزيج صار عندي بودينج جامدة، بخفقن تيصيروا ناعمين وبزيد عليهم كوبين من الكريمة المخفوقة. فيكن تستعملوا كريمة سائلة أو كريم شانتييه حسب الموجود عندكن بالبيت. بزيد الكريمة فوق الكيك وبرتبها بواسطة سباتول أو سكين للحصول على وجه مالس. برد الكيك ساعتين على الأقل قبل التقديم. من بعد ما برد الكيك برش كاكاو فينا نقدمه هلأ بهيدي المرحلة، وإذا بتحبوا فيكن تزينوه بالكريمة الباقية عندكن ومع كريمة الدلجونة.
وصفة الدلجونة موجودة بالرابط ليلي بحب يشوفوا طريقة التحضير. منزين الكيك ومنقدمه مع أطيب فنجان دلجونة. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الوصفة. ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. إلى اللقاء بالفيديو المقبل.